ما في بيت بيخلى منه، وما بتحلى الأكلات إلا بوجوده. ريحته قوية ونفاذة، أكيد عرفتوه، هو البصل. البصل زيه زي الثوم من عائلة الآليوم، غني بالكثير من المركبات، وهو مضاد حيوي وبيحافظ على سلامة وصحة الجسم عموماً. المواد الكيميائية الموجودة في البصل بتعمل على تحسين عمل فيتامين سي، وبالتالي بتحسن من عمل جهاز المناعة. بيحتوي على الكثير من المعادن والفيتامينات والألياف مثل الفسفور والحديد والكبريت والكالسيوم والصوديوم، ونسب متفاوتة من فيتامين A و B و C. بيحتوي على مركبات إلها خصائص مضادة للالتهابات مثل مادة الكيراسيتين اللي إلها خاصية مضادة الهستامين. بالتالي ممكن إنه البصل يساعد على التخفيف من مشاكل الجيوب الأنفية، وبنفس الوقت مادة الكيراسيتين إلها دور مهم في الوقاية من السرطان. والمعلومات المهمة إنه البصل بيدخل بإنتاج الكوليسترول الجيد HDL، وبالتالي بيساعد على المحافظة على صحة وسلامة القلب. ولمرضى السكري منحب نقولهم خلوا البصل من عاداتكم الغذائية، لأنه بيحتوي على مادة الكولوكونين اللي بتعادل الأنسولين من ناحية مفعولها في تحديد نسبة السكر بالدم. مشان هيك هو ضروري جداً للمصابين بمرضى السكري. أما الناس اللي بتعاني من الربو، أثبتت الدراسات إنه البصل له القدرة على علاج نوبات الربو من خلال قدرته على طرد البلغم من الشعب الهوائية اللي ضيقت بسبب هذا البلغم. أما إذا عندكم أطفال وحابين تزيدوا من شهيتهم للأكل، بننصحكم بإنكم تدخلوا البصل بين وجباتكم المحببة. بس كمان ضروري جداً إنه نلتزم بحصص معقولة وكافية من البصل في اليوم الواحد، لأنه كتر تناول البصل ممكن يؤدي إلى الإسهال وزيادة الغازات والإحساس الزايد في العطش ونوبات النعاس. بالرغم من الدموع اللي بسببها إلنا البصل، وكتير من الناس بتتضايق من ريحته القوية، إلا إنه بضل صيدلية شفاء كاملة داخل بيوتنا.